بعده، خلي الناس يشوفوه، الولاد يجوا منا. ال site هذايا تحط en jeu في عام 57 بعد الاستقلال، ربحوه برشا جمعيات في الثنية، ومن بعد احنا قعدت ربحناه في اول الالفية هذه، ربحناه 3 مرات، قعد عندنا. كي قعد عندنا هذا جبناه، هذا حتى حد ما مسك، 3 مرات وقعد غادي. هذه حقائق ما نجمش نكتبوا بها. كي خذينا هذا جابوا هذا. عندنا برشا نساء ولا معانا، ونساء يعرفوا قيمة الذهب، هكا ولا؟ هذاك باش يولي، مرة قلت انا باش يولي مكشخ ومسلم كذا، غلفناه ب 15 جرام ذهب فوق 24. هذاك كي خدينا هذاك، الجامعة ما لقات فيها وين، حطت هذايا خايب، اما حتى كان خايب ما نسلموش فيه. خذيناه قعدت 3 سنين غاديك. بعد ما خذينا هذاك جابوا هذا، خذيناه كيف كيف. هذايا من باب المزح، ثم جمعية ربحته عندها عامين تالي، وهي كل مرة وين يتبدل ناخذ احنا رمز بطولة، الجامعة تبدل الرمز. المرة هذه قالوا لا، خليوا نفس الرمز باش يكون عندهم وعندنا. يا اخي ما خليناهش اكثر من عام، بعد عام جبناه وعاودنا خديناه ولد البارح. ان شاء الله يكمل مرة اخرى ونكملوا. voilà هذا.